ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ كل سنه وحضراتكم طيبين. هنعمل بقى، احنا دخلنا خلاص في الصيام. هنعمل بقى وصفات كتير صيامي. النهارده اول يوم في الصيام. بدأنا وعملنا مكرونه فرن. طاجن المكرونه بطريقه جميله جدا، كمان ينفع للعزومات. ينفع في الشتاء، في الايام اللي احنا فيها دي، في البرد والشتاء. الطاجن بيدفي جدا وجميل قوي ومش مكلف خالص. وكمان الايام الجايه ان شاء الله هننزل وصفات كتير صيامي وحلويات كتير، وهنعمل كيكات ومخبوزات كتير وفطير مشلتت. احنا عملناه قبل كده على القناه وهنعمله تاني ان شاء الله. يا ريت بقى اللي لسه ما اشتركش في قناه الشطوره ماري سعد يشترك ويدعمنا باشتراك وينورنا، ويفعل كمان علامه الجرس اللي تحت كلمه اشتراك عشان يوصلك الاشعار اول باول. وبجد دعمكم وتشجيعكم بيفرق معانا كتير. وكمان يا ريت نقول في التعليقات ايه الحاجات والوصفات اللي انتوا عايزينها جديده كمان تنزل الايام الجايه ان شاء الله. انا عندي هنا كوبايه فول صويا، تمام، منقوع. انا نقعته لمده ساعتين في ميه سخنه، وبعد كده انا صفيته كويس جدا، لازم يتصفى كويس جدا من الميه. المقدار اللي انا عاملاه ده 2 طاجن مقاس وسط، 2 طاجن مقاس وسط. نقدر كمان لو مش عندنا طاجن نقدر نعمل في اي مثلا اي حله، اي صينيه، اي صينيه بايركس، اي حاجه، تمام. احنا هنا معانا بصله، انا حطيتها على النار يا دوب بس كده ابتدت تصفر، شوحتها مع 3-4 معالق زيت، وبعد كده ضفت عليهم معلقه ثوم مفروم، تمام، وقلبتها كويس وشوحتهم مع بعض. وبعد كده حطيت عليها الفلفل الاخضر اللي انا مقطعاه، وبعد كده حطيت عليها التوابل، بنحط عليها ملح وفلفل زي اللحمه المفرومه بالظبط. وبعد كده ضفنا عليها الفول الصويا زي ما احنا شايفين، قلبناها تقلبتين 3، شوحناهم مع بعض، وبعد كده قفلنا عليهم النار. والمقدار بقى حسب انتي ما تعملي. انا المقدار زي ما قلنا عامله الطاجنين وسط. هنا في حله عندي على النار انا عملت بصلايه متوسطه، عملتها شوحتها شويه برضو، وحطيت بعد كده معلقه ثوم مفروم، وبعد كده بعد ما تشوحوا مع بعض طشيتها بمعلقتين 3 خل، تمام. وبعد كده ضفت لها صلصه طماطم متسبكه وعليها كوبايه ميه يا دوب تغلي غلوه، ونقفل عليها النار على طول. ونضيف بقى عليها التوابل اللي احنا عايزينها، ملح وفلفل. نجيب هنا بقى في الطاجن عندنا، نمسح الطاجن هنا بفرشة زيت، تمام، بالجوانب، علشان الطاجن معانا ما يلزقش، المكرونة والطاجن ما تلزقش معانا، كلها تبقى فيها زيت، تمام. الطاجن من تحت ومن الجناب لازم يكون فيه زيت. وبعد كده نجيب نص المقدار اللي عملناه من الفول الصويا، نضيفه جوه الطاجن وبمعلقه او اسبتيول، ونضغط كده على المقدار اللي احنا حاطينه. هنا هنحط هنا المقدار مكرونه نيه. انا في الطاجنين استعملت باكو مكرونه حوالي 300 جرام تقريبا، انتي قللي او كتري حسب ما انتي عايزه. الطاجن لازم يكون في مسافه فاضيه عشان طبعا المكرونه هنا نيه، هنحط لسه عليها اضافات وسوائل فهتزيد معانا. اقل حاجه حوالي عقلتين صباع لازم يكونوا فاضيين عن الطاجن، تمام. وما نقلقش ان شاء الله المكرونه تستوي معانا وهتبقى زي الفل، وهتبقى احسن كمان من المكرونه اللي احنا بنسلقها. هنا ضفنا ايه بقى؟ كبشتين من الصلصه. الحقيقه الصلصه هنا كانت شويه تقيله، انا ضفت عليها نص كوبايه ميه عشان تبقى سايله شويه، تمام، زي ما احنا شايفين. بنهز الطاجن عشان الصوص كله ينزل لتحت ويستوي معانا كويس. في الاثناء واحنا بنحضر المكرونه والطاجن نكون مشغلين الفرن ومسخنينه على درجه حراره 180 على الشبكه في النص، تمام. لازم الفرن يكون سخن، ما ينفعش يكون بارد ونحط الطاجن.
طبعا نسيت اقولك كمان ممكن نضيف شطة زي ما احنا عايزين. هنا لازم نغطي الطاجن، لازم الطاجن كله يتغطى باي غطا او اي طبق فويل. تمام. هنا بعد ما الطاجن استوى معانا، شايفين شكله عامل ازاي؟ المكرونه طبعا ارتفعت لغايه اخر الطاجن فوق زي ما احنا شايفين، استوت سوا كامل، ولا معجنه ولا نيه ولا اي حاجه. تمام. طبعا ما ننفعش دلوقتي نقلب الطاجن، لو اتقلب الطاجن دلوقتي في الطبق مش هيدي الشكل اللي احنا عارفينه، لا هينزل مفرفت كده ومش حلو. لازم اللي احنا نسيب الطاجن شويه يهدى دقيقتين 3 كده، وبعد كده هنقلبه. اهم حاجه في الموضوع ده كله، الطاجن لازم نغطيه باي ورقه فويل او اي غطا علشان ما تنشفش المكرونه معانا من فوق الوش. ممكن يتاكل كده عادي، وممكن نقلبه في الطبق، بس انا افضل اللي يتقلب في الطبق عشان بيدي شكل المطاعم، شكل الاكل بتاع المطاعم بالظبط. الطريقه دي بقى جميله جدا، تنفع زي ما قلنا للعزومات، تنفع في الايام الساقعه بتاعت الشتاء. وجربوا اعملوه مش هتندموا بجد يعني. هنا انا حطيته كده في الطبق. نخلي بس بالنا واحنا بنشيل الطبق الفخار على الطبق الاستانلس اللي احنا هنحط عليه، نسيبه مش اقل من 4-5 دقايق يهدى بس شويه عشان يطلع بالمنظر ده. غير كده هيطلع مفتت معانا، كل المكرونه هتبقى مفتته خالص معانا. تمام. شايفين شكل بتاع المطاعم بالظبط، وما يفرقش كتير عن الطاجن الفطاري اللي احنا بناكله من بره كمان. شايفين شكله جميل ازاي؟ نقدر نعمل معاه بطاطس محمره، نقدر كمان بطاطس شيبس عادي، ممكن كمان سلطه، بس هو كمان الطبق مش محتاج يعني. ان شاء الله كمان الايام الجايه استنوني، هنعمل كتير وصفات كتير صيامي مع بعض، وكمان لسه وصفات العيد. هنعمل كميه بسكوتات رهيبه، هنعمل الصابلي والبيتي فور والغريبه وبسكوت النشادر وبسكوت القرفه، وهنعمل الكحك كمان مع بعض، واسرار كتير للمخبوزات هنعملها مع بعض. وكمان هنعمل تتبيلات الديك الرومي وتتبيلات المشويات عموما، وهنعمل الكفته المشويه والطرب وشيش طاووق، وهنعمل حاجات كتير جدا، وهنعمل الرز البسمتي بطريقه الزعفران. واستنوني كمان في راس السنه ان شاء الله هنزل طريقه السمك السنجاري بطريقه الفنادق الكبيره كمان، وبديكور رهيب في التقديم. هيتعملوا ديكور خاص كده في التقديم للحفلات والمناسبات والراس السنه خصوصا يعني. يلا بقى اللي لسه ما اشتركش في القناه يا ريت يشترك في قناه الشطوره ويدعمني، وكمان يا ريت في التعليقات تقولوا لي الوصفات الجديده اللي انتوا عايزينها صيامي او فطاري كمان، ونعملها مع بعض. ويا رب وصفه النهارده السهله دي تكون عجبتكم. اشوفكم دايما يا رب يا رب على خير، وكل سنه وانتم طيبين. باي باي.